خوش واحد خونا قال لك في ال commentaire هذاك اللي كيدير الفيديوهات زعما عليا انا يلا غنكون جاي، قال لك الاغلبية اللي كيجيو كيديروا فيديوهات، حيت انت اخويا هروي ما كتعرفش تصور، راه كتسحابها ساهله اجي ودير فيديو تشد كاميرا وتشوف غادي تصور، راه واعر اصاحبي تصور وبقى بنادم بحالك راه صعيب عليك. خويا انايا نقولوا جديد عندي 3 سنين وشي لعيبة، ولكن انا عارف شي حوايج حتى اللي ضارب 20 عام هنايا وباقي ما عارفهمش اصاحبي. اغلبية ولكن راه ماشي كلشي اللي كاينين هنا في الطاليان راه يلاه كيعرف المطار اللي في الدوار فين ساكن هو ولا المطار ديال مدينته. مثلا الاغلبية تيهبطوا المطار ديال كازا، هادشي اللي تيعرفوا. تسولوا على شي حاجة اخرى كيعرفهاش، تقولي فين هي المكتبة ما يوريهاش لك، يقول لك ما عرفتهاش. انت كتقول لي 20 عام خويا، une fois كدير الاوراق سالاش عندك الغربة صافي. ملي كتشري permesso الاول الغربة سالاش، ما كتبقاش محسوب، حيت كتولي ديما غادي هابط للمغرب. انت واش مريح شهرين تماك في المغرب ولا ما عرفتش؟ كاين اللي كيريح عام وكتحسبها انا 30 عام ديال الغربة. هادو اللي كيقولوا 30 عام و20 عام ديال الغربة راه ماشي كلشي. ها كيفاش كنشوفكم، شوفوا الفيديو كيدير. Volta all'anno نجي anche qui وانا بالطالياني هادشي. بالطاليان مرة في العام كنجيو عدد الاخوان هنايا. 30 anni io sono in Italia و tutto l'anno fai questo lavoro così. انت كتقل الايطاليا مزيان. Niente da fare. واخا قدم لهم هاد الحواله الطاليانيه. هاد الحواله لا questa لا بيقو راه جملة مفيدة ما عرفش يقولها خوت، وقال لهم 30 عام ديال الغربة عندي هنا.